من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد. وأنت حل لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بلد لا أقسم بهذا البلد. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد. وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد وخلق الإنسان في كبد. ووالد وما ولد وخلق الإنسان في كبد. إنسان في كبد. إنسان في كبد. لا أقسم بهذا البلد. لا أقسم بهذا البلد. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد. لا أقسم بهذا البلد. لا بلد لا أقسم بهذا البلد. इतना ही काफी इंशाअल्लाह।